بسم الله الرحمن الرحيم. نستمر مع الأعداد العقدية الآن مع الصيغ العقدية لبعض التحويلات في المستوى العقدي. نبداو الإزاحة. إزاحة كتكون معرفة أولا كتكتب على شكل دي والمميزات ديالها هي المتجه اتجاه الإي اللي غيكون التي يهمنا هو زد او. كنعتبرو ام زد و ام بريم زد بريم. الوغ تي لام تساوي ام بريم تكافئ زد بريم. الحق ديال ام بريم يساوي زد الحق ديال ام زائد الحق ديال متجه بي. ناخدو كمثال، ناخدو متجهات ولا الإزاحة ذات المتجه الحق ديالو 1 زائد 2 دونك إلا بغينا مثلا صورة نقطة ام ناخدو مثلا ناخدو نقطة ذات اللحق 3 ناقص إي مثلا، ف تيجي يساوي بريم تكافئ زد بريم اللي هو اللحق ديال بريم يساوي زد اللي هو اللحق ديال زد زائد اللحق ديال الاتجاهات ديال الإزاحة. إذا زد بريم يساوي زد اللي هو 3 ناقص إي زائد زد أو اللي هو 1 زائد 2. كنستنتجو إذا على أنه زد بريم دوك اللي هي 4 ناقص إي زائد 2 إي دوك زائد إي. إذا بريم الحق ديالها هو 4 زائد إي. نمرو للتحاكي. التحاكي اش اوميغا ك المميزات ديالو هما اوميغا اللي هو المركز ك اللي هي النسبة. المركز اوميغا طبعا الحق ديالو زد اوميغا وك عدد حقيقي. ناخدو عدد حقيقي غير منعدم كناخدو كذلك خليف واحد لأنه تيعطينا التطبيق المنطبق هو حالة خاصة. الآن الصيغة العقدية للتحاكي اش لأم يساوي ام بريم تكافئ أن زد بريم يساوي ك زد زائد 1 ناقص ك زد أوميغا. هذه هي الصيغة ديال الصيغة العقدية للتحاكي. هذه هي الصيغة ديال الإزاحة، هذه الصيغة ديال التحاكي. ناخدو نفس النقطة مثلا 3 ناقص إي ناخدو كمثال اش بحيث المميزات ديالها عندنا اوميغا نفترضو مثلا 1 زائد إي الحق ديالها ناخدو ك يساوي 2 مثلا عدد حقيقي. بغينا صورة ديال دونك اش لي يساوي بريم تكافئ دونك زد بريم يساوي كنطبقو الصيغة ك اللي هو 2 زد دابا نكتب زد شي يكون باين هذا 1 ناقص ك اللي هو 2 زد اوميغا اللي هو 1 زائد إي 2 زد اللي هو 3 ناقص إي نحسبو هذا 1 ناقص 2 اللي هو ناقص 1 زائد إي دونك يساوي 2 3 دونك اللي هي 6 ناقص 2 إي ناقص 1 ناقص إي دونك اللي هي دونك 6 ناقص 1 اللي هي 5 ناقص 2 إي دونك ناقص 3 إي. دونك هنا هذا هو زد بريم اللي هو زد بريم. بالتالي فهاد النقطة بريم الصورة دوك هي 5 ناقص 3 إي. هذه هي الصورة التحاكي. الآن إلا تعطانا مثلا تحويل بحيث مثلا تحويل صيغته العقدية زد بريم يساوي زد ناقص إي. نطلبو منا النوع ديالو ولا طبيعة التحويل. طبيعة التحويل
مرتبطة فقط بالمعامل. معامل هنا عندنا لاحظنا هنا معامل وواحد، وهنا المعامل هو ك. دونك هاد المعامل هذا هو اللي تيحدد لنا الطبيعة ديال التحويل. هنا عندي واحد، إذا طبيعة التحويل فيها د إزاحة، اتجاهاتها هي هادي يو ذات اللحق ناقص. بينما نفترضو مثلا تعطينا دونك قلنا هنا نعاود هذا. دونك التحويل الصيغة ديالو مثلا تعطات زد بريم يساوي زد ناقص إي، فكنرد البال للمعامل ديال زد. المعامل ديال زد هنا عندي هو واحد، إذن فهو إزاحة، تعني على أنه إزاحة. مثلا تعطتني كتابة مثلا لتحويل مثلا صيغة العقدية زد بريم مثلا يساوي ناقص جوج زد زائد 3 نفترض مثلا كتابنا هنا. كذلك المعامل كتشوف مباشرة المعامل عندي ناقص 2، ناقص 2 يخالف واحد، إذن مباشرة فهمت تحاكي نسبة ك يساوي وهداك المعامل هنا ناقص 2. بالنسبة للمركز التحريري زد أوميغا تيحقق العلاقة اللي شفناها، واحد ناقص ك زد أوميغا يساوي هاد المعامل. دونك إلا كنا حافظينها الصيغة يمكن نكتبو مباشرة واحد ناقص ك زد أوميغا يساوي 3. واحد ناقص ك يعني ك اللي عندنا اللي هو ناقص 2، واحد ناقص 2 زد أوميغا يساوي 3 يعني هنا زد أوميغا يساوي. دونك أنا عندي 3، دونك نقسمو دونك 3 على 3 دونك يساوي 2. إذن أوميغا هو هي النقطة ذات اللحق. دونك إذا إلا تعطاتنا كتابة من هاد النوع ولا من هاد النوع اللي بشكل عام اللي تعطات زد يساوي ولا زد بريم يساوي ك زد بريم يساوي ك زد زائد عدد عقدي زد زيرو، فهاد ك هذا إلا كان تيساوي واحد فهو إزاحة، إلا كان يخالف واحد فهو تحاكي والنسبة ديالو هي ك. ننظر الآن إلى الدوران. دوران R تيكون معرف بواحد المركز أوميغا و تيكون معرف بزاوية تيتا. الصيغة ديالو صيغة الدوران الصيغة العقدية هي زد بريم يساوي إكسبونسيال إي تيتا زد زائد واحد ناقص إكسبونسيال إي تيتا زد أوميغا. إلا لاحظتو راه تقريبا نفس الكتابة، الفرق ما بينها هو أنه بدل ك عندي إكسبونسيال إي تيتا واحد ناقص إكسبونسيال إي تيتا واحد ناقص ك إكسبونسيال إي تيتا ولا ك إكسبونسيال إي تيتا فهو عدد عقدي. هذا هو الفرق الثاني. إكسبونسيال إي تيتا عدد عقدي. إذا المعامل هنا ماشي بحال هنا، هذا عدد حقيقي ينتمي إلى R. من جوج الحالات هذا ينتمي إلى R، إذا كان تنتمي ل R إما تيساوي واحد إما يخالف واحد إذا فهو إزاحة. إذا كان كيساوي واحد إذا كان يخالف واحد إذا فهو تحاكي. بينما إذا كان عدد عقدي إذا فهو أكيد دوران، بشرط أنه بالطبع تكتب على هذا الشكل. هذا ناخذ كمثال شي بان لنا هذا. ناخذ مثلا الدوران R أوميغا، ناخذ مثال بسيط ناخذ إي تيتا مثلا بي على 3. إذا الصيغة غادي تكون هي إكسبونسيال إي بي على 3 زد
زائد واحد ناقص إكسبونسيال إي بي على 3 زد أوميغا اللي هو إي. إكسبونسيال إي بي على 3 هو كوس بي على 3 زائد إي سينوس بي على 3 اللي هو كوس بي على 3 هي 1 على 2 زائد إي سينوس بي على 3 هو جذر 3 على 2. دونك هذا هو الإعداد إكسبونسيال بي على 3 هو اللي غادي نعوضو في الكتابة. دونك 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2 زائد 1 ناقص 1 على 2 ناقص إي جذر 3 على 2 إي اللي هي هاد الصيغة هادي نكتبوها هنا تكافئ. إذا الصيغة زد بريم دوك هذا غادي يبقى المعامل ديال زد يمكننا نبسطو غادي نبقاو نضربو في إي. دونك عندنا 1 ناقص 1 على 2 هي 1 على 2 دونك زائد 1 على 2 إي ناقص إي جذر 3 على 2 في إي. دونك إي هي ناقص 1 في ناقص 1 دونك هي زائد جذر 3 على 2. دونك هذه هي الصيغة ديال العقدية لهاد الدوران. الصيغة العقدية للدوران دونك هي هادي. دونك إكسبونسيال إي بي على 3 قلنا هي عدد عقدي اللي هو كوس بي على 3 زائد إي سين بي على 3 دونك هو 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2 وهي اللي كنعوضو هنا في المعامل ديال زد في زد زائد 1 ناقص دونك 1 على 2 ناقص إي جذر 3 على 2 دونك اللي هو إكسبونسيال إي بي على 3 اللي حسبنا هنا في زد أوميغا اللي هو إي وهنا حتى تنحسبوها. دونك 1 على 2 1 ناقص 1 على 2 عطاتنا 1 على 2 دونك 1 على 2 إي زائد عندنا هنايا ناقص إي في إي أس 2 عطاتنا زائد جذر 3 على 2 وبالتالي فهذه هي الصيغة العقدية لهذا الدوران. بحال كي شفنا في الأمثلة الأخرى ديال التحاكي يمكننا نبحثو على صورة نقطة بتعويض زد باللحق ديال النقطة اللي بغينا نبحثو على الصورة ديالها وبالطبيعة يمكننا نحسبو اللحق ديال صورة هاد النقطة. كذلك إلا تعطاتنا الكتابة كيف قلنا من في هذا المثال هذا ديال زد بريم يساوي كاس زد زائد زد زيرو تعطينا الكتابة هنا وكنطلب منا نوع التحويل وطبيعة التحويل. دونك عندنا هاد الحالات اللي تكلمنا عليها يا إما عندنا كعدد حقيقي يا إما كعدد عقدي شريطة أن المعيار ديالو يساوي 1. دونك هذا غادي يعطينا الدوران هذا فيه الحالات بجوج اللي قلنا يا إما كيساوي 1 فهو إزاحة يا إما كيخالف 1 إذن فهو تحاكي. كنتمنى أن هاد الأمور غادي تكون واضحة أن الأمثلة هذه تعودوها وتخدموا أمثلة موالي يعني نفس النوع. شكرا وإلى حلقة أخرى إن شاء الله.